كل شيء ما بيني وبين ريان غير الخوه والصداقة النظيفة والرجال والاخ اللي اقول له يوم للايام اخويا، هاي حسابها كبير علي وعلى شتافي، ما تنزل مني لو ينحرني، لو ينحرني ما اطلع واحكي عليه، وما اطلع واطبيه، وما اطلع لو ياخذ الحال والمال. كلمة خويا عندي كبيرة. ريان يوم من الايام كان نادين، اخويا وصديقي. ما انطي اني بصديق وصديقه لو شو يسوون بي، ما انطي بيهم، اسلم امري لله والله ياخذ حقي. الله ماخذ حقي دوم. ليش اني ليش اسلم حقي؟ لان الله دوم يعطيني حقي، لان انا بنيه مؤمنة، مؤمنة انه اكو الله، انه اكو الله. اي شخص ياذيني بحياتي لو ياخذ حقي ما يربح. اي شخص يظلمني بحياتي وياخذ حقي لو فلس بعمره ما يربح. اسلمه بيد الله واسجل حلقي، لا اطلع ولا احكي ولا سولف ولا شيء. وحتى لو اريد اعاتب ويصير بيناتنا touch، بالخاص بالخاص بالخاص، احكي لي كلمة واحدة توصل للشخص ووراها بعد ما يخلي عينه بعيني. يابا لا تصعدين ويا هاي الناس، يابا هذا يفتح live يحكي بحقوق المرأة. للموت ما أسامح نفسي إنه كنت أصعد بهذا ال live، ودوم أني أخجل من جمهوري واعتذر منه. بنفس الوقت الكل حذرني، بس أنا صاحبة الصاحب وظهري قوي وسند وتجوى. من أشوف شخص منبوذ وكلها نبذته وكلها عافته وسوى مشاكل ووحده يكسر الخاطر ويطب ينخاني، مستحيل اني ما انخي، مستحيل. لو كان اسوأ شخص، لو كان عدوي، مو على موده ولا انا حبابة ولا على اساس انا ادور شو اسمه، لا، بس هاي كلها تنكتب لي عند الله. مثقال ذره خيرا، هذا خير انا سويته، حتى لو مسويته النذل حرامي. تشرب لهناك توقفين والسندين وترفعين ويصير الموضوع wow لان انت موجودة بيه، okay، ولهناك وتكتشفين انه هذا وقفتي له وسندتيه لزمت ظهره والكل عافه والكل دفره والكل طبلك وحذرك وانت ما سمعتي لحد، بس للنخوه اللي نخت انه يطلع حرامي، حرامي وعيني عينك يبوقك، ولا ورقة ولا ورقتين، حرامي. هذا يسمونه حرام الظهر. دخلت علي وحده كلش اعزها، والله انا اسكت على حقي يا باي، اذا انا اسكت على حقي بكالة ناس الفضائية، انا هيك مقررة الدنيا احركها، لان هاي كسرة ظهري الها حوبه، وال live اللي افتحه الى حوبه، وتعبي وكدي على وليدي هذا اليتيم الى حوبه. فما الواحد ياخذ مني سنت حرام من عندي، ياخذ يبوقه من مرة صاحبة الطفل عزبه عايشه وحدها بالغربة، تكد ليل ونهار وظهرها مكسور، الدنيا حركها، ومقرره احرك الدنيا واشلح انشلع من عيونه. اصطبت علي وحده حيل احبها حيل اعزها وإلها تقدير عندي واحترام، المفروض تعلمن اني نادين، تعلمن مني، تعلمن من الدنيا القذرة والناس الاقذر البيها، حتى من تجين وتطبين نادين شلون صرتي هيك من القذاره اللي عبرت بحياتي، من الوسخات اللي اجن على راسي، من القذرين اللي مروا بحياتي، هم ذول اللي خلوني اصير هيك. الدنيا حركها كل شيء ولا اني، عيوني اشلحها انطيها، روحي قلبي اشلعه انطيه اذا انا برضاتي، هدومي انزحها وانطيها اذا انا برضاتي، بس مال انوخذ اخوانه وعيني عينك لا، والمشكلة فلوسي تنوخذ على العرق وعلى الشرب وعلى النسوان وعلى العربده، كد مرة وكسرت ظهرها 7 و6 و8 ساعات live، ويروحون يشربون بيها ويسكرون بيها ويفتحون لايفات ويسوون نفسهم هم يدافعون عن حقوق المرأة. تكييف حبايبي، تكييف تكييف، قاعد ادور على نفسي. حبايبي.